روح للشيخ هذاك اعطي له 16 مغط تاع بلاره، عنده اربعة تاع les épices 900,000. خالتي زوج ب 30، هذوك زوج ب 30. روح لي من هي منير 10 واش نحكي لك؟ اعطي له ربعه تاع support، ربعه support تاع les porte-épices دنك تشوف، واعطي له 16 مغط، 16 مغط. وين كراطن اما؟ هذوكم تاع البلاره هذه خالتي، ها تاع les épices هذه هي. l'emballage جاو عند صابر، هزو صابر، روح جيب لي في stock من هنا، stock من هنا دوك تلقى l'emballage. ايه معليش، وراهم الاخر تاعها ما عطاكش sachet؟ ما عطاني والو. شوف لي مع الموس يا قيله ولا مع الموس. مشكل مشكل مشكل. دوك تبان دقيقة برك، دوك نشوفوا. نجيب اروح عاود فرز لي هذه منا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله والصلاة على النبي الحبيب عليه الصلاة والسلام. بسم الله يا ربي. عمي la caisse هاي من عمي العزيز، مانيش على بالي وراهو. شفت راه بالكم في كراطن ولا برك مشكل. ها تجي هكذا فراك مدام، كل حاجة يعطيها لك وحدها، كل حاجة يعطيها لك وحدها. خالتي العزيزة عاودي شوف ليه مانيش على l'emballage. كاين الزيت تاع الخطرة في كاين الزيت ومن هنا دار بيه صابر وقال لي ناقص 160. سهلة سهله، مش مشكل. لا اله الا الله محمد رسول الله. نجيب ارواح قال لي هذه la série بك تجي ورا بعضها بك، رحم على والديك. خالتي اني جاي اني جاي اني جاي خويا. 20,000 هذاك، 20 20. اروح فرغ لي الطاوه هذه حمود، دير هكذا من ديرها الين فريدة الطاوه خويا. زوج ب 35,000، زوج ب 35، وعندنا هذا ب 20,000 خويا. جماعة la série تاع الطبسي تاع ربع طباسه ب 45,000 la série. راحت ال connexion، هاي ولات راحت ال connexion هاي. خالتي 12 ب 40 في الفحل هذيك، 12 ب 40,000، 6 ب 20 بدي 6 على روح خالتي، بالستة ولا بالربعة. لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا لنا ترى الصورة est-ce que واضحة ولا مش واضحه، وشوفوا ترى في قدا راهم يشاهدوا فينا، parce que انا راهي قال شغلي في 109، راهي حابسه في 109. خاوتي ال mini pétrin راهي خلاص، راهي تهزت لهنا والله على الصباح، راهي تهزت لهنا على الصباح، هاي قاعدة تغلب البلاصة تاعها برغانه. ال mini pétrin راهي خلاص. الحوايج الاخرين هام خاوتي لهنا مطروحين. هذا واش قاعد لنا. الرحايه ثاني راه قريب تخلص، راهي تهز ثاني في البلاصة. المهم جماعة شوفوا لنا الصورة واضحة مش واضحه، خلينا نكملوا لكم ال live. عدل لي la série نجيب كل حاجة ورا اختها، نجيب كل حاجة ورا اختها خويا. دير لي هذا هكذا من هذا يجي من خلي صحيح صحيح. لا واش دوك نعيطوا، دوك دقيقة برك نكمل ال live ونعيطوا. لحظة من وقتك، شوف لحظة من وقتك. الصورة مليحة مانيش على بالي. الشيخ دوك يبان. كاين اربع موديلات مش مشكل، حطوا منه وخليها نجيب، حطوا منه وخليه تشوف. دوك نقول لكم عطا واش ما عطالوش، سهلة خليها برك شوفوك تبان. جماعة la série تاع الطبسي 45,000، فيها طبسي كيما هكذا هكذا، وفيها واحد من هذا هكذا، وفيها هذا ال creuse هذا تاع deuxième plat، وفيها ال plat الكبير. المهم ربع طباسه خاوتي 45,000. السيراميك جماعة راه عاود توفر، اللي جاو البارح وقاو خلاص، المهم راه توفر، وعاودنا حتى وفرنا لكم حوايج اخرين كيما هذا ال motif هذا السعر تاعو 20,000، حجم صغير جماعة، هذا 20,000، هذا 50. اما كاين الاسوام وكل خالتي. هذا ثاني اللي خلص لنا البارح كامل راهي متوفرة، بتاع 15، بتاع 25، بتاع 35. ال bol ثاني هذا واش قاعد جبنا منه صباح quantité راهو تهز جماعة. خالتي 50,000 كيما راهو marqué يما العزيزة 50، ها الواحد ب 50. هذا وما بقاش ثاني تهز ثاني في البلاصة. هذه هكذا 20,000 جماعة. عندنا الكبيرة هذه ب 60، وعندنا هذا ب 40,000. تقدري حتى طيبي فيه مدام، هذا السعر تاعو 40، تحبي حتى يدخل لل four. المهم جماعة راهم متوفرين، راهم كاينين. الروبو تاع 140 وكاين خالتي 115 الطاوه 115، هذه حاجة مليحة بزاف. عندنا تاع 100,000 الداخل وتاع 110 الداخل. هذه خالتي اللي كنا نبيعوا فيها ب 110,000 زدنا فيها مولوزين، بعد زدنا 5000، زدنا فيها 5000. اللي حاب يدي يدي، اللي ما يحب يديش الله يسهل. خالتي 115 ثلاثة كيما راهم هكذا ب 115، وعندنا الداخل كاينه ب 110 وكاينه ب 100,000، هم كاين deux modèles داخل. المهم الطاوه جماعة راهي متوفرة ب quantité كبيرة الله يبارك، الطاوه راهي متوفرة ب quantité كبيرة. ال mini pétrin جماعة راهي ما كانش خلاص. جبنا لكم المقله تاع 60,000 راهي عاودت دخلت جماعة، المقله تاع 60,000 راهي عاودت دخلت، والمقله تاع 80. تاع 70 كاينه الداخل، بداو طرحوها الداخل. خالتي مقلة هايله، قربعي قربعي خالتي، قربعي بالمفاتح بالمفاتح. voilà زيدي واحده، زيدي واحده. ما سمعوش ما سمعوش، نوضتي الجيران، نوضتي الجيران خالتي. بوسعاده هكذا، بوسعاده اليوم. شوف اليوم الله يبارك، شوف جاو من الحامه بوطالة، وجاو من الجزائر ومازال هنا من الولاية تقريبا كل يوم الله يبارك. الصبح هذه كل جاو من البلايص الكل الله يبارك، اللهم لا حسد. خاوتي العزاز كثروا لنا ال partage، شوفوا واش كاين واش ما كانش. البلاطو تاع زوج ب 30 راهو كاين ومتوفر بالكمية يا جماعه، زوج ب 30، واحد كبير وواحد صغير. تاعنا حمودي وخلاص باريطه. افتح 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 افتح. خالتي صباح النور. زوج ب 30. ما كاش منها، jamais شفتك بارطاجيتي. وين كان لك زوج ب 30 يا اخي. صح غالي كل ما تسيبش انا راح نقول لك. دوك دقيقة برك، دقيقة اصبري، راني في ال live اصبريني. سيراميك هاو منا خالتي، هذو فرقنا منا بابا العزيز. نقدر منا نخرج على الصطاد. تقدر تروح منا تعاود تروح لسوق المال وتخرج من يعلو، تروح منا direct. المهم لا لا تعاود تروح سطاد، عاود دور خير، عاود دور وروح منا، روح هكذا تخرج direct. لا زوج ب 30 خاوتي، هذا زوج ب 30، واحد كبير وواحد صغير. المهم قلنا لكم الطاوه راهي متوفرة ب quantité كبيره، السعر تاعها 115 خاوتي، وكاينه ب 60 وكاينه ب 70. دقيقة برك، هذا وين قريت ال message تاعك تيا. زيد عندنا هذه جماعة راهي عبد توفرت حجم كبير ب 110000، وعندنا الحجم تاعها الصغير ب 100000. هاي كيفاه دايرة هذه اللي البارح عرشتي عليها العجوز في ال commentaire، قالت لي جيب لي تاعي من الدار، هاني جبتها لك مدام، ارواح يدي تاعك. السعر تاعها هذه جماعة طيب ال garantie، هذه حجم كبير تحبي طيبي فيها مدام شوربة في رمضان طيبي على روحك، 110 السومه تاعها، وعندنا الصغيرة تاعها ب 100000 تاع كراتا ولا كل واحد واش تحب دير فيها. ال quantité راهي كاينه جماعه، الكمية راهي كاينه. زيد نعقب لكم من دقيقة برك خالتي، 60 80 وكاينه ب 70 في الداخل. هذو تعمل les porte-épices، هذو تعمل les porte-épices. جماعة ال plat تاع 3 ب 50 راهو كاين متوفر، الكمية راهي كاينه خاوتي، 3 ب 50000، 3 كيما هكذا ب 50. حمودي يطرح لي هذا، فرغ لي هذا يطرحوا لداخل، روح نحي ولا خليه تحت الطابله، ديرو تحت الطابله وخليه. روح سامحني تجي قاعد تشوف زيد عندنا ال porte-épices، ما عندنا ال porte-épices. جماعة ال porte-épices راهي متوفرة وكاينه الكمية. كان البارح يخصنا المغط هذا، راهو جا المغط هذا وين وجد لنا المغط رانا جبناها، راهي متوفرة ال quantité راهي كاينه خاوتي. هذه السعر تاعها 100000 porte-épices، الله يبارك ما شاء الله، porte-épices روعه وما شاء الله. دوك نعطيكم حبه من هي واجدة راكبه خالتي، 3 ب 50، 3 ب 50000، 52000 يبيعوا في جملة 52000. سامحيني ما العزيزة دقيقة برك، سامحيني ما 20000 اختي، هذاك البودي 20 تدي 3 ب 50000. هكذا ب 100000 خاوتي، 100000 ميومه. ال mini pétrin جماعة راهي خلاص، الناس ما تشقاش على جالها ال mini pétrin، راني نقولوا نعاود باللي راهي خلاص. زيد عاود توفرت la série ثاني تاع 220000، هذه تاع 30 pièces خالتي 220 بركة، هذه خلاص لنا البارح زدنا عاودنا جبنا من هذا وخدمناها. جماعة هذه هكذا فيها 30 pièces، فيها الفرشيطه، فيها المغرفه، فيها الموس، فيها كل ستة ستة، وفيها المغرفه هذه، فيها الفرشيطه الصغيرة والمغرفه الصغيرة، مو كلش ال total en tout 30 pièces. السعر تاعها خالتي قداه 220000 في المليحه الله يبارك ما شاء الله. ال plat تاعها من هذا كيما نقولوها céramique، céramique، السعر تاعها 220000. وهذا واش بقى لنا جماعة، هذا واش بقى؟ نعم. الروبو خالتي، الروبو تاع 160000، الروبو تاع 160000، ها والله يبارك les couleurs راهو فيه. السعر تاعو 160000. روح اللي تجرو خدي سيرو من هنا. ال quantité جماعة راهي كاينه quantité كبيرة. سامحيني لميمه دقيقة خالتي، لميمه سامحيني دقيقة برك هكذا شوية خالتي. 160 لما 160 عندنا ب 160 وعندنا هذا ب 140000. ركبت لنا تاع 140 صابره وكل حوسوا مليح برك في الكراطن دوك تلقاوه. المهم جماعة تاع 140 وكاينه متوفرة تاع 140000. هذا راه 140 جماعة راهو متوفر، راهو كاين، اي كاينه منه quantité كبيرة تاع 140 الف، راهو عاود توفر جماعة، راهو عاود توفر تاع 240. voilà. مرحبا بكم خاوتنا. ما لقيتوش خالتي هذا ب 140000، ما لقاولوش المسمار خالتي، صبري برك اما صبري برك خالتي، دوك نريق لكم الامورات. المهم جماعة الروبو تاع 140 راه متوفر وتاع 160 راه متوفر خاوتي، كثر خيركم مرحبا بكم. 220 اما.